اهلا بيكم فيديو جديد وازاي انضف الغسالة بتاعتي واخلي الغسيل بتاعي فعلا نظيف وريحته حلوة، وايه المسحيق اللي انا ممكن استخدمها وبجد ان يفرق معايا، وهل الغسالة اللي فوق اوتوماتيك بتنضف ولا لا، وفي درج فعلا بيكون فيه الشوائب كلها ولا لا. كل ده في الفيديو ده. يلا نبدأ معانا الفيديو. اول حاجة انا بحاول انضف البادي من بره الغسالة نفسه، يعني اغسل الكاوتشات، اغسل الدرج ده مش بستخدمه كتير لاني حسيته ان هو مش بيوزع المسحوق بشكل كويس، يعني اديلي سنين مش بستخدمه. تمام. الغسالة دي بحط فيها ايه؟ بحط فيها الليفة دي. بصوا دي على طول بتبقى موجودة رغم في غسيل او مش غسيل، بتفرق جدا في تنظيف الغسيل بجد. هي بتتفاعل، ولو عندك حتت صابون قديمة يعني متبقية كده من الصابون حطيها، بجد بيفرق في الغسيل جدا جدا جدا. الغسالة دي بتسمح الحاجات اللي هي المساحيق الاوتوماتيك والعادية، بس طبعا المشهور دلوقتي الاوتوماتيك، فنادرا ما بتلاقي حاجات عادية، فاحنا بنضطر بنجيب الاوتوماتيك. دلوقتي انا عشان اغسلها بحط شوية خل، والخل ده خل المهندس. وعندي ملح ليمون، بحط ملح ليمون على المهندس شركة. طبعا انا كنت فاكرة ان يعني الخل حلو فيها للاكل، بس بصراحه هي بص الشوائب اللي فيها ما عجبتنيش خالص، عشان كده انا بستخدمه دلوقتي في التنظيف. وفي ماركت هو اللي قال لي انت عايزه حاجه للاكل ولا؟ فاكتشفت انه فعلا هو للتنظيف، لانه هو مش يعني مش معقم. فبحط ملح ليمون على كربوناتو على خل، بس ما كانش عندي كربوناتو فاكتفيت بالاتنين دول. بيحافظوا على الحله جدا وما تقلقوش نهائي، وحلوه جدا جدا. ابتديت دلوقتي اشغل البرنامج على تنظيف الحوض. ده بيقعد 3 ساعات. بمجرد ما انا بعمل تنظيف الحوض، مهما ادوس على اي اوبشن تاني جوه البرنامج، لان هو ده تاتش، ما بيشتغلش خالص. فهو شغال سخن وبارد، وهو مسيستم نفسه تنظيف حوض، يعني تنظيف الغسالة من جوه. انا بعمل الموضوع ده كل قد ايه؟ المفروض من شهر ل3 شهور على حسب استخدامك. لو بتستخدمي كل يوم الغسالة، لا يبقى كل شهر، ده كويس جدا. لو انتي بتستخدمي لا بتقعدي كتير، ممكن مرة في الاسبوع، مرتين في الاسبوع، يبقى اعملي الفكرة دي كل 3 شهور، هتفرق جدا. اغسلي كمان الغسالة من بره عشان تحسي ان المكان نظيف، حتى لو في غسيل من فوق ولا من تحت، تحسي ان الغسالة كلها كبادي كله نظيف. انا بغسل الدرج وبغسل الكاوتشات. عايزة اقول لكم بقى على شوية حاجات. الدرج اللي بيقولوا عليه انه في درج بيبقى بيحوش كل الشوائب او او الفتل او كده، بصراحة هو مش موجود في الغسالة دي. تمام. على فكرة الغسالة مش بتسمح ان انا افتح الباب ابدا والمية شغالة كده، بس هو في الدورة دي بس هو اللي سمح لي ان انا افتح الباب. بصوا يا جماعة، بجد موضوع الدرج اللي بيحوش الشوائب ده، انا اكتشفت ان هو بيحوش الخرز نفسه، بيحوش اي اكسسوارز جوه الهدوم بتاعت بنتك او هدومك انتي. يعني بصراحة مش حلو خالص. بيعتبر ان اي حاجة موجودة في الهدوم بيعتبرها ان هي فتل. فالحمد لله هي مش موجودة في الغسالة عندي. اي حاجة مش نظيفة ببتدي ان انا يعني اغسلها وانضفها. تمام. المسحوق بحط مسحوق من فوق، او بحطه في ميه ومن فوق، لكن بصراحة مش بحب احطه ابدا في الدرج، لان الدرج ده بيخزن الاريال لوحده ومش بينظف الغسيل خالص. لو انت عايزة تستخدمي نوع كويس، بصوا الغسالة بتدي تنزل الاريال جوه الدرج، مع انها يعني ما كانش في حاجه جوه الدرج خالص، بس الغساله التانية هي بتنظف نفسها وبتعقم كل حاجه. طبعا موضوع انا بعيد المقطع عشان اقول لكم الموضوع ده. في البرسيل نفسه، يا اما برسيل جل يا اما اوكسي جل، بينظف المفروشات جدا جدا جدا، ما بيعملش اي تصبغات كده او حاجات كده موجوده على الهدوم. وخصوصا المفروشات يا جماعه، يا ريت واحنا هننشرها انشريها مقلوبه واغسليها معدوله، عشان ممكن يكون في عصافير او كده ممكن تبهدلك المفروشات. يعني يا ريت نستخدم برسيل جل او اوكسي جل. بصراحة انا بحس ان هو بينظف جدا جدا، احسن من المساحيق العادية، وكمان بتدي ريحة حلوة قوي قوي.
لكن لو حاسه انه غالي فاعمليه في المفروشات، وباقي الحاجات حطي اريال، حطيها من فوق، مش اريال يعني، ممكن تحطي اوكسي، ممكن تحطي اي نوع، مفيش نوع معين. بس لو عندك اللي هو البراوي الصابون، على فكرة بتفرق جدا في التنظيف في الغسيل. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ويكون الفيديو افادكم، ولو شفتي ان هو عجبك او افادك تقولي تحت في الكومنتات. متنسيش